وداروا الناس راك تشوف راحوا لابريف واحد راقد في ان بون وداروا عليه سينما. درك احنا ديناهم في احسن نقول فيها ونعاود احسن فندق في لافان في كوبا، وداروا تربص تاع 15 يوم، وداروا مقابلات دو هو نيفو في كوبا، وجاو دوك الى ولينا احنا نشوفوا هذو لي بتيت فيتيليتي تاع واحد كيما نقولوا رقد فوق قاعد فوق كرسي ولا هذا الشيء هذا يعني احنا ماذا بينا ما نهضروش كاع عليه، ما نبعدوا عليه. الناس هذه نظن بلي هذو الناس هذو ربي يهديهم ان شاء الله، وربي يفيقهم باللي هذه الجزائر وهذه ماهيش مصطفى الدموشي. مصطفى الدموشي غير دنا وليه، ولكن ما دناوش الجزائر.